هذا سيدكم تبرع، اما سيدنا ما يتبرع ولا راح يتبرع. اللي يطرده السيد علي السيستاني حتى الجنة ما يدخلها، صدقني، لان السيد علي السيستاني يعرف بالوضع شنو. فاحنا ما نمشي، ما نعوف الاعلم نروح ورا الطالب. يعني هل يا ترى واحد يعوف الاب يمشي ورا الابن؟ العتبة العباسية بنفسها طردتهم، يعني الموضوع بفساد. وصلت؟ حاليا السيد على قولتك سيد مقتدى طالع من الحكومة، مو صحيح؟ وما له يد بالحكومة هسه. خل شغل خاصية من اين لك هذا. تعال لي، سيد مقتدى شنو شغله؟ موظف حكومي؟ لا. عنده راتب؟ هم لا. زين، هاي الفلوس منين له؟ هسه انا كمواطن من حقي اسال، مو صدق؟ سيد مقتدى مواطن حاله حالي، لا موظف ولا اي شيء. هاي الفلوس الجاي يدعم بيها يا اخي منين له؟ طيني انت حط لي. هذا كمواطن من حقه اسال، مو صحيح؟ سيد مقتدى منين يتبرع ب 25 مدري 30 مقعد كرسي متحرك؟ المقعد اذا ما يدق بالقليل 500 الف، احسب اذا 250 6 مليون وفوق تقريبا، اذا 500 12 مليون. هاي الاموال منين السيد مقتدى يتبرع بيها؟ طيني لك المايك.